طفل يفقد عينه بسبب قبلة. في حادث صادم تحول التعبير بسيط عن الحب إلى كارثة صحية بعدما فقد طفل رضيع إحدى عينه بسبب فيروس الهربس البسيط الذي يعتقد أنه انتقل إليه عبر قبلة من شخص مصاب. هذه العدوى الخطيرة التي قد تبدو غير مؤذية للكبار يمكن أن تؤدي إلى مضاعفات مدمرة خصوصا لدى الرضيع، بما في ذلك إلى الالتهابات العين الحادة مما تؤدي إلى فقدان البصر. فكيف يمكن لفيروس صغير أن يسبب ضررا بهذا الحجم؟ وكيف نحمي أطفالنا من هذا الخطر الصامت؟ الحل وهو تجنب تقبيل الرضع أو الصغار إذ كنت مصابا بتقرحات نشطة، ويستحسن عدم تقبيل الرضع. معلومة قد تنقذ حياة الطفل، شاركها ليعرف الجميع خطورة الأمر. واو واو يا قلبي اللبس بموت ماني قادرة. كيف يعني عندك ديل؟ كيف يعني عندك ديل؟ أمانة شوفوا هذا إيش؟ كيف يعني؟ شوف الرجول شلبي صغير. بنهار بنهار. هذا إيش؟ هذا إيش وي؟ أحلى صباح. كيف أسيبك أنا؟ ها؟ تقدروا على هذا الزمان، تقدروا على هذا اللبس، تقدروا ولا ما تقدروا؟ والله ما تقدروا. بذوت بذوت حبيب قلبي أنا. يلا اضحكي يلا اضحكي. جاية فرنسية نفسي ومشتهية مرة، اللي هو الكريمة والرز بالحليب. العافية عليك. يعافيك. شوفوا يا سلام، الكريمة هذه الرز بالحليب. أطعم رز بالحليب تدوقوه حياتكم، مو بس عشان حقهم، من جد مرة طعم ويبرد على قلبكم.
لذيذ. ما ابغى والله تاكليها حرام والله. شوف الجلسة هذه بعد ما راحت صاحبتي. طبعا زمان لما كانوا يجوا صحباتي مرة ما اسوي ايش ولا اضيف ولا شيء، انسى يعني ما اعرف. المهم فدحين اتطور وضعي، اللي بيجيني المهم شوفوا كانت ما في كيكة المانجا، اخذت هذه الكيكة. اعرفها انا الصراحة ما احبها، تغطي يعني اشوف الناس كلهم يحبوها بس انا ما احبها. طعمة تتاكل بس مو واو الصراحة، يعني احس حاطين ذاك الصوص الكرنشي مع كيكة عادية زي بيت كروكر. شعري وهذا وكذا ونروح والله. طيب متى يطول؟ يعني متى حيطول شعرك؟ كم يبغاله؟ يومي ما لا تقعد تدرس وين تبي تروح، روح انت ومهنا وهذول يلا. كم ياخذ مدة؟ ابوي سافروا البيت يكتئب، اكره البيت بكبره والله العظيم. ما في نفس. تعال عندنا كل يوم حبيبي يا عباد. انتوا الملجأ ان شاء الله، بس انا بسوي بيت. ايش الملجأ؟ ايش الملجأ؟ يعني انا اجي عندكم لاجئ. ايش الملجأ؟ اجي عندكم هنا. ايش حتيجي كل يوم؟ ايوه طبعا. والله يحييك والله. الله يعيك يا حبيبي. البيت مرة والله تبغاني افضي لها غرفة عشانك تسويها. حبيبي تعيش عندنا. والله ابو رحم، والله ابو رحم. تعيش معانا اهم شيء. يا واد والله ترى ما شاء الله بعيد عن ده كله، حرمتك ما شاء الله تبارك الله موجودة مرة قوي. ايوه ما شاء الله. اقسم بالله قبل كم يوم صورت الكريمة. طيب عشان الكريمة فعليا كانت طعمة مو اعلان. توثق فيها ما شاء الله. انا عارف بس ايوه الناس تثق فيني. صادقة. اقول لك شغل. تعرف اللي يقول لك دافن راسه في الشغل من الصبح لين اخر ليل، شغل كل شيء. يا من شراله من حلاله عله. شوف العمل عبادة ترى، لا تقعد تتدمر وتقول انا طفشت تعبت مدري، هذا رزقك، تيجي رزقك لازم تتعب تمرمط، ما في مرمطة وتعب ببلاش. بغض اللي يبغى حلا بارد، اللي يحب التشيز كيك اصلا لا يفوتوا هذا التشيز كيك عندهم رهيب صح. ومع الكركديه بارد كده، مع يعني لو عندكم طريق طويل رايحين الدوام تبوا شيء يحفظ البرودة، تعالوا خذوا العرض هذا المج مع الكركديه.